كاين حاجة بالنسبة لطوموبيلتي راني حطتها عند جابوني اوتو، قلت لكم راهي للبيع. Donc راهم يبعثوا بزاف les messages في la page تاع جابوني اوتو، c'est juste que ما يقدروش يجاوبوكم كامل. انا قلت لهم غدوه ان شاء الله اللي جاو الاولين بيعوها لهم. Voilà, donc غدوه كاين بزاف راهم رايحين. Donc لا intéressés عيطوا، بصح انا تاخذوا راي، روحوا شوفوا sur place, c'est beaucoup mieux. كتبوا في ال Maps جابوني اوتو شراقه. شراقه عندهم الله يبارك بوبرداس، عندهم بوسماعيل، عندهم partout، mais انا طوموبيلتي راهي في شراقه. اكتبوا جابوني اوتو شراقه ولا عيطوا لهم في les numéros ديالهم، نحطهم لكم هنايا، parce que انا اني خدامه ما نقدرش نروح غدوه. Mais كي تعجبكم ولا تتفاهموا معاه عيطوا لي نجي نكتب لكم في البلديه. وبصحتكم à l'avance، راني خليتها لكم امانه، تهلاو فيها ما تغبنوهاش. هذا ما كان، ومن بعد نحكي لكم علاش راني نبيع في طوموبيلتي وعلاش سحقيت دراهم واش راني حندير بهم.